السلام عليكم، معكم كولي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة اهتمام، فإذا كنت تحب هذه النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر السبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. قبل ما أبدأ قصتنا اليوم أحب أطلب منكم طلب، والطلب هذا جدا بسيط، الكل يقدر يسويه وكل شخص فيكم راح يسويه بسهولة، بس راح يفرق معي أنا بشكل كبير وأدري كلكم راح تقصرون. الحين طالع لكم على الشاشة سنابي، أتمنى منكم كلكم الحين تضيفوني. أبي أدخل 2,000,000 مشترك في السناب شات، لأن أحب أسوي شيء كبير ما راح أتكلم عنه إلا لما أوصل 2,000,000. وهو بصراحة مو شيء كبير، أشياء كبيرة، لأن كذا شيء اللي حاب أسويه، فأحتاج منكم دعمكم. فالحين إحنا محتاجين تقريبا 200,000 علشان نوصل 2,000,000، وأنا تقريبا مقاطعي باليوتيوب أول ساعتين أو أول 3 ساعات تحصل 200,000 مشاهدة، فلو كل واحد منكم الحين يضيفني بالسناب شات راح نوصل يمكن العدد هذا وأكثر. وصدقوني هالشيء هذا يفرق معي واجد، وبالنسبة لكم راح يكون ضغطة زر، فأنا متأكد إنكم ما راح تقصروا معي. رابط سنابي كذلك موجود تحت الديسكربشن وموجود بالكومنت المثبت، فتقريبا حطيت لكم جميع الطرق. فبس والحين خلونا ندخل بقصة اليوم. في عام 1977 وفي مدينة يوجين الأمريكية تلقت بنت 20 اتصال من صديقتها وتقول فيها أنها مسوية حفلة عيد ميلادها ولازم تكون موجودة. البنت وافقت بكل حماس وتوجهت لبيت صديقتها، وكانت هذه آخر مرة تشوف فيها الشمس لسنوات. وفي عام 1984 تلقت موظفة في أحد الفنادق خبر من مرة تقرب لها، وبعدها الخبر مباشرة انهارت وبدأت تبكي بشكل هستيري من الشيء اللي سمعته. قصة اليوم قصة مرعبة من كل النواحي ومن أسوأ القضايا اللي ممكن تسمعونها. تم وصفها بأنها ما لها مثيل في مكتب التحقيقات الفيدرالية FBI، وبمجرد تخيلكم للأحداث والظروف اللي مرت فيها الضحية راح تعيشون التوتر وتتمنون بكل دقيقة أن الضحية تبقى على قيد الحياة. شنو قصة هالبنت العشرينية ومنو هالموظفة وشنو صار خلال هالسنين؟ تابعوا معي الأحداث من البداية. في عام 1973 تخرج شاب اسمه كاميرون هوكر من المدرسة الثانوية، وبدأ شغله كعامل في مصنع الأخشاب، وبهالفترة كان ما زال في عمر 19 سنة، والتقى بفتاة أحلامه اللي هي جانيس، وكانت تبلغ من العمر 15 سنة. جانيس كانت تعيش مع عائلتها اللي تعتبر متدينة حيل، واللي كانوا ما يسمحون لبنتهم انها تطلع مع أي أحد، وحتى صداقاتها كانت قليلة جدا. لكن العائلة لما شافوا كاميرون ارتاحوا له، يعني بحكم انه صغير بالسن عمره 19 سنة ويشتغل ويحاول انه يكون نفسه، هذا شيء ممتاز بغض النظر انه كان شكله محترم. فقرروا انهم يعطون بنتهم فرصة تتعرف عليه وتطلع معه. اثناء تعارفهم كانت جانيس تتكلم مع كاميرون وتقول له عن سوء المعاملة اللي تتعرض لها من اهلها، وانهم ما يهتمون فيها، وان ايش كثر صارت شخصيتها مهزوزة وفاقدة الثقة بنفسها بسبب هالشيء. كاميرون كان متفهم ظروفها وكان يعبر لها باستمرار عن حبه واهتمامه فيها، بانه دائما يدز لها ورد ويدز لها هدايا، وكان مهتم فيها بشكل ما قد شافته من قبل، لان اذا اهلها ما تحصل منهم اهتمام، فالشيء اللي قاعد تشوفه من كاميرون شيء جدا كبير. كاميرون وعد جانيس بانه راح يظل مهتم فيها مقابل شيء واحد، انها تشاركه بعض هواياته، شيء بسيط. فوافقت جانيس اكيد، الاهتمام هذا ما راح تحصله باي مكان. وبعد حوالي 2 أو 3 من تعارفهم تقدم كاميرون وطلب الزواج من جانيس، فوافقوا اهلها بدون اي تردد. مر على الزواج 2 سنين وصار عندهم طفله. كاميرون كان كل يوم يروح شغله ويرجع بوقت متاخر، ويكون جايب معه بعض الاكل واغراض البيت. المهم تمر الايام، وفي نهار 19 مايو من سنه 1977 توجهوا الزوجين بسيارتهم علشان يقضون بعض المشاوير، وقابلوا بطريقهم بنت كانت تأشر لهم تقول لهم وقفوا. فوقف كاميرون السيارة وقالت للبنت لو سمحتوا ممكن توصلوني بطريقكم، عندي مشوار صغير. وكانت قاعد تطالع بعيون كاميرون وتركز بعيونه، فهني بدأت تتكلم بينها وبين نفسها وتقول رجال واضح من ملابسه انه تو مخلص شغل مع زوجته وطفلتهم الرضيعة، فمبين عليهم خوش ناس. فوافقوا الزوجين انهم ياخذونها معاهم ويقطونها على المشوار مالها. فركبت السيارة وما حد عنده فكرة عن الشيء اللي صار بعدها. قبل لا نعرف شنو اللي صار خلونا نتعرف بشكل سريع عن هالبنت. هالبنت هي كولين ستان، عمرها 20 سنة. عاشت كولين طفولة مستقرة مع أمها وأبوها و2 من خواتها، ولكن بعد ما كبرت انفصلوا الأم والأبو، وبعدها تزوجت كولين وهي بعمر صغير، لكن لسبب غير معروف هم بعد تم الانفصال، وهالزواج هذا ما طول. فمن بعد هالحدث هذا قررت كولين أنها تبدأ حياتها من جديد، وعاشت مع مجموعة من أصدقائها في مدينة يوجين اللي تبعد حوالي 400 ميل عن كاليفورنيا. وبالرجوع لتاريخ 19 مايو تلقت
كولين مكالمة من إحدى صديقاتها. اللي صار بهالاتصال إن صديقتها قاعد تطلب منها إنها تجي عيد ميلادها، هي مسوية عيد ميلاد ولازم تجي، والعيد ميلاد كان بكاليفورنيا. وهني كولين اعتذرت، قالت ما أقدر أجي وراح نعوضها بالأيام الجاية. بس بالواقع كولين كانت متسويها مفاجأة بتحضر العيد ميلاد، فجهزت كل شيء وطلعت الصبح عشان تتوجه لبيت صديقتها. كانت كولين حريصة إنها ما تركب مع أي أحد، كانت تتجاهل الشاحنات اللي يوقفون لها وسيارات الشباب، فكانت لما تكلم أحد تطالع بعيونه وتركز عشان تقرأ عيونه، تشوف هذا الشخص محترم مو محترم، مرات يبين بالعين، تعرف هذا الشخص خبيث، تعرف هذا الشخص طيب. وبالفعل كولين رفضت سيارتين وقفوا لها، إلى أن وقفت سيارة الزوجين كاميرون وجانيس. هني حست كولين إن هذا أنسب خيار لها وحست بالأمان، فعشان كذي طلبت منهم إنهم يوصلونها وركبت معهم. ومن بعد هاليوم ما رجعت كولين للبيت أبداً. أصدقائها انطروها اليوم الثاني وقالوا يمكن حبت تحتفل أكثر أو إنها تقضي يوم كامل مع صديقتها. وحطوا ببالكم إن إحنا قاعد نتكلم بالسبعينات، يعني لحد الحين تلفونات تقريبا ما لها وجود أو ما تستخدم، وما في طريقة سريعة للتواصل معاها، يوم يومين ثلاث ما في أي أخبار عن كولين. وهني قرروا الأصدقاء إنهم يتصلون على أبوها ويبلغونه بهالموضوع بأن كولين مفقودة. وبسرعة الأبو على طول راح وبلغ الشرطة. بعدها الشرطة تواصلوا مع صديقتها واللي بدورها قالت لهم إن كولين أساساً ما جتها ولا شافتها. وهني بدت عمليات البحث عن كولين في كل مكان. أكيد تتساءلون شنو اللي صار مع كولين بهذاك اليوم، فأنا أحتاج منكم إنكم تتجهزون، لأن ما أعتقد إنكم مستعدين للشيء اللي راح تسمعونه، المصايب اللي راح تسمعونها. بعد ركوب كولين لسيارة الزوجين وقفوا الزوجين عند محطة بنزين، ونزلت كولين علشان تروح حق دورة المياه. كولين وهي بدورة المياه قعدت تتذكر نظرة كاميرون لها بالمراية مالت السيارة واللي ما كانت مريحة أبدا. وقتها سمعت الصوت الداخلي يقول لها اهربي، هالصوت الداخلي اللي كلنا أحيانا نسمعه اللي نسميه الحدس، لكنها تجاهلته وقالت هذول عائلة ومعهم طفل رضيع، ما في شيء يخوف، لكن أتمنى من الكل إنه ينتبه، هذا الصوت الداخلي اللي تسمعونه أبدا ما يكذب، إذا ما كنتم مرتاحين لشغلة معينة وقفوها. المهم قررت كولين إنها ترجع لهم وتركب معاهم، وتفاجأت بصندوق خشبي بالمقعد اللي جنبها. هالصندوق ما كان موجود من قبل. حست بشعور سيء اتجاهه لكن تجاهلته وقالت بنفسها شيء عادي ليش اخاف. فقالوا الزوجين لكولين انهم يبون يشوفون احد الكهوف الجليديه موجوده قريب من هالمنطقه، فسالوها اذا تسمحين ان نمر عليها قبل ما نقطك او لا. وطبعا كولين ما كان عندها اي خيار انها ترفض، وقالت اوكي خلاص خل نروح. بهالاثناء انحرفت السياره واتجهوا الى طريق ترابي مثل البر. بدا شعور الخوف يزيد بقلب كولين الى ان وقفت السياره بنص المكان. لما قعدت تتلفت ما في اي كهوف. نزلوا كلهم من السيارة ونزلت كولين معاهم، وفجأة هجم عليها كاميرون من الخلف ومعاه سكين وهمس بإذنها راح تسمعين كل شيء أقول لك عليه بالحرف الواحد. فربط عيونها علشان ما تشوف شيء، واخذ الصندوق اللي موجود بالمقعد الخلفي وحط راسها داخله وسكر عليها الصندوق مفتوح من صوب الرقبه، فتحه بسيطه. اللي ما كانت تعرفه كولين عن هالصندوق يوم جاها شعور سيء وتجاهلته، هو اساسا عباره عن آلة تعذيب اللي راح تتعذب فيها، مو صندوق عادي ابدا. وكان الصندوق من داخل مبطن بسجاد علشان يعزل الصوت، وباليالله يوصل له هواء، وكان وزنه حوالي 9 كيلو. فهني كاميرون أجبر كولين أنها تبقى بالمقعد الخلفي إلى أن يوصل بيته. وبعدها أول ما وصل البيت خذ كولين ونزلها القبو. وطبعا كلنا عندنا خلفية عن هالمكان المظلم والأشياء البشعة اللي تصير فيه. سمعنا قصص واجد عن أشياء يصير فيها تعذيب تكون بقبو المنزل وبلاوي زرقاء تصير تحت. المهم دخلت كولين القبو وشافت آلات التعذيب موجودة بكل مكان. لأول وهلة ما كان عندها أي علم عن وظيفة هالأدوات الخشبية والمعدنية، لكن اللي كانت متأكدة منه هي إنها طاحت بإيد شخص مجنون بمعنى الكلمة. في بداية القصة كنا نظن أن كاميرون هو الأب اللطيف اللي يتعب بشغله عشان عائلته، لكن الواقع كان مختلف كلياً. كاميرون بعد ما تخرج من الثانوية كانت تراوده أفكار شيطانية، أفكار حول الاستعباد، يحب يستعبد الناس بالذات النساء، لدرجة أنه كان يتخيل نفسه أنه يستعبد مجموعة من النساء ويعذبهم. فكان يشتري مجلات واجد تتكلم عن هالمواضيع، مجلات للأشخاص اللي عندهم أمراض عقلية نفسه سايكو. فبعد ما التقى بجانيس زوشة شافها شخصية سهلة لأن شخصيتها ضعيفة، فاستغل هالنقطة، ومثل ما قلت لكم اتفق معاها أنه راح يهتم فيها ويظل يهتم فيها طول العمر، بس بشرط واحد، أنها تشاركه هواياته، وهواياته بالواقع هي تنفيذ أفكاره البشعة الشيطانية عليها. جانيس كانت في الحقيقة هي ضحيتها الأولى. تعرضت جانيس للتعذيب في غابة من أول لقاء بينها وبين كاميرون، لكنها وافقت أنها تكمل معاه لأن من بعدها صار يهتم فيها، يعاملها معاملة مختلفة، شيء مجنون.
بعد مرور سنة من زواجهم تعبت جانيس من شخصيته السادية العنيفة، وقالت له انها تبي اطفال وانه لازم يوقف يعذبها. وهني وافق كاميرون بشرط انه يحصل على ضحية اخرى، عشان بدال لا اعذبك لازم القى ضحية اخرى اعذبها. انت مو عارفتني انا سايكو، مجنون، مهووس، متخلف، كل شيء. والضحية بوجهة نظره يسميها عبدة، سليف، فيبي لها العبدة هذه علشان يمارس عليها أفكار السايكو، أفكار السادية. فوافقت جانيس، وهذه بعد بنت كلب لا تتعاطفوا معها أبدا، لأن اللي يوافق على نفسه يصير له هالشيء وبعدين يوافق إن في نساء ثانيات يتم اختطافهم ويصير فيهم هذا الشيء، فهذه بنت كلب خالصين منها. فوافقت جانيس على هالشيء، لكن بشرط، قالت إنك ما تعتدي عليها، عذبها، كسر وجهها، سوي اللي تسوي فيها، بس ما تعتدي عليها. شيء يغث، شيء يقهر، عم بعينكم اثنينكم. المهم بعدها بدأ كاميرون يقضي وقت طويل بالقبو، يفكر بطرق التعذيب ويصنع الآلات. بنى له طاولة تعذيب وتابوت خشبي كبير، وجهز المكان لضحيته الجاية. ووصل فيه الجنون انه كان يجرب هالآلات على جانيس وهي كانت حامل، علشان يتأكد ان كل شيء قاعد يشتغل صح. استغرق تجهيز هالمكان أشهر، وبعد ولادة طفلتهم الأولى اللي يقدر حظها تكون عايشة بين هالاثنين السايكو، نزلوا يبحثون عن ضحيتهم. وللأسف كانت كولين بانتظارهم وصارت هي ضحيتهم. بعد دخول كولين للقبو بدأت أول مرحلة لتعذيبها. علقها كاميرون من معصمها، وبما إنها المرحلة الأولى بدأت كولين تقاوم وتصارخ وتحاول إن تفك إيدها، لكن كاميرون بدأ يعذبها عشان توقف الصراخ، وهددها وقال لها إذا ما وقفتي صراخ راح أقطع حبالك الصوتية واخليك تصارخين بدون صوت. وبالمناسبة قد سويتها من قبل، ما راح اردها، اي ابن الكلب او اي ابن الخنزير او ابن الجحش، انتم اختاروا واحده من الثلاثه هذه، او تقدرون تخلون سيلكت اول كل الكلمات هذه. يا جماعه في بعض القصص طبعا انا اكون قاري القصه كامله، فاكون منغث، فانا عارف شنو راح يصير بعدين، فانا اكون مشحون على هذا الشخص، فراح تشوفون رده الفعل هذه واعتبروها رده فعل طبيعيه، لان ادري رده الفعل هذه مالتي انا الحين موجوده عندكم او اكبر بعد. المهم بعدها تركها كاميرون ورجع لها ومعاه صندوق ثقيل اللي ينحط فوق راسها، اللي يدخل راسها فيه، دخل راسها فيه وقفله. وما اكتفى بهالشيء، بل وجاب صندوق اكبر اللي هو التابوت وحطها داخل التابوت وقفل عليها. قعدت كولين بالصندوق لليوم التالي، وما يحتاج اشرح لكم كميه الحراره والخنقه اللي كانت تحس فيها. زين الحين انت يا ابن الشقول خذيتها وحبستها بالقبو، ليش خانقها؟ يعني تقدر تخليها حره، تقفل عليها باب القبو وخلها تقدر تنام باي طريقه هي تبي. ليش الصندوق داخل صندوق؟ لان اساسا الهدف من الخطف هو التعذيب، هو في شيء بنفسه داخلي بيسويه، يعني اخذه وحطه بالقبو بدون تعذيب، شنو استفدت؟ اللي اقدر اقوله الله يصبرني على هالقصه. فالشيء اللي يقهر اكثر ان كولين من اليوم ورايح راح تعيش داخل الصندوق. في كل يوم يطلع كاميرون من بيته متوجه لشغله، وبعد ما يرجع البيت يبدأ بتعذيب كولين بأبشع الطرق اللي ما راح أقدر أتطرق لها أبدا. أنتم لكم حرية التخيل. كولين كانت تظل محبوسة بالصندوق لمدة من 22 إلى 23 ساعة باليوم، يعني لها ساعة أو ساعتين تقدر تطلع، ومعاها علبة بلاستيكية عشان تقضي حاجتها فيها، وما كان يطلعها إلا علشان تاكل وكمية قليلة جدا من بواقي أكلهم، أو علشان يعذبها. لسوء الحظ وبما أن كاميرون جيد بالصناعة، قرر أنه يصنع آلة كانت تستخدم في العصور الوسطى، وهالآلة هذه كانت تستخدم للتعذيب، والطريقة أنهم كانوا يربطون الضحية من إيدهم ورجولهم ويتم شدهم. فكاميرون كان شوي يعني مبدع، يعني عنده حس الإبداع عالي، فقرر أنه يضيف شيء جديد، واللي هو أنه يلف جسم كولين بأسلاك كهرباء ويصعقها أثناء الشد. فلكم أن تتخيلون. أنا قلت الله يصبرني وإن شاء الله لساني ما يقول أشياء وألفاظ، لأن الحين أنا وراي مونتاج وأنا الحين معصب. المهم مر الشهر الأول على نفس الحال، التعذيب بشكل يومي، وخسرت كولين 10 كيلو من وزنها. وبالمناسبة كانت كولين تتعذب وهي مربوطة العين، ما تشوف شيء، يعني قعدت كل هالوقت بالظلام وما تقدر تتنبأ شنو اللي راح يصير لها. الحين يجيها الطراق، ولا يسحبها من رقبتها، ولا يكهربها فجأة. فهذا الشعور سيء انك انت ما تعرف شنو راح يصير. استمر هالروتين لمدة 4 أشهر متتالية، وبعدها سمح لها انها تتسبح ولأول مرة بعد 4 شهور. كولين كانت طول هالفترة تسأل نفسها شنو ذنبي؟ أنا شنو سويت؟ يعني تعذيبه لي كأنه شخص حاقد علي، بس المسكينة ما تدري ان السايكو لما يعذب شخص ما يهمه إذا هذا يعرفه ولا لا، كل همه ان أنا سايكو أبي أفرغ طاقتي الوسخة بهالإنسان اللي قدامي. المهم استمر الحال هذا 4 أشهر زيادة، يعني صاروا 8 أشهر. فبعدها سمح كاميرون لكولين انها تطلع لمدة أطول، يعني بدل
تطلع ساعة أو ساعتين تطلع لمدة أطول. طبعا ما تطلع من البيت أكيد، تطلع يعني بالبيت تنظف تسوي اشغال البيت. فهني اضطر انه يشيل من عيونها الربطه اللي رابطها على عيونها عشان تقدر تشوف فيها المده القصيره. كانت حواس كولين كلها متدمره، ما تشوف الا شيء بسيط لانها طول الوقت مثل ما قلت لكم مربطه عيونها كم 8 اشهر مو شويه، وما كانت تسمع زين، حتى ما كانت تقدر تتحرك بسبب المده الطويله اللي قعدت فيها بدون حركه داخل الصندوق. والاسوأ من هذا هو التعذيب النفسي اللي كانت تتعرض له. في يناير من سنة 1978 اعترف كاميرون لكولين سر خطير، قال لها ان انا فرد من منظمة سرية قوية واسمها الشركة، وهذه المنظمة تتكون من اشخاص اغنياء ولهم مناصب كبيرة مثل قضاة، رجال شرطة، وهم يستعبدون النساء بالسر في امريكا عن طريق العقود، يكون بينهم عقد. ومو بس كذي، الشركة تستخدم تقنية مراقبة عالية عشان يتتبعون هالنساء هذول ويراقبونهم، علشان إذا هربوا أو بلغوا الشرطة. أولاً الشرطة ما راح تساعدهم لأن الشرطة جزء من هالمنظمة. ثانياً راح يتم قتلهم وقتل عائلتهم وكل أصدقائهم. عشان كذي هالمنظمة سرية جدا، لأن أي ضحية تحاول أنها تهرب ببساطة تنقتل قبل لا تنشر أي أخبار عنهم. كاميرون جاب عقد العبودية وأمر كولين أنها توقع، وكان اسم السري بهالشركة هو مايكل باورز، واسم كولين هو فقط حرف الكي. ينص العقد أن مايكل اللي هو كاميرون له كامل السيطرة على كي اللي هي كولين وعلى حياتها وممتلكاتها، وأنها رسميا صارت عبدة له. كولين ما كان عندها أي خيار غير أنها توقع وهي مستسلمة لقدرها المؤلم، وجانيس كذلك وقعت على العقد كشاهدة. من بعد هذا العقد بدأ الاعتداء على كولين، وكانت الأوضاع تسوء يوم بعد يوم. تمر السنوات وكولين صارت تتقبل الحقيقة أنها خلاص صارت عبدة عند هذا المختل، لدرجة أنها ما صارت حتى تفكر أنها تهرب، لأنها تدري أن الشركة قاعد تراقبها وتخاف على عائلتها وأصدقائها. زي أنا خلاص دمرت حياتي، ليش أدمر حياة أهلي وأصدقائي؟ مدمر أنهم ينقتلون علشاني. المهم في أحد الأيام قرر كاميرون أنهم ينتقلون للعيش في شاحنة أو البيت المتنقل. مو واضح شنو السبب، لكن انتقالهم خلى الموضوع يتحول من سيء إلى أسوأ. طبعا لو نتكلم عن شاحنة فالمساحة ما راح تكفي 3 أشخاص مع طفلة، فقرر كاميرون أنه يحط كولين بالصندوق، والصندوق هذا يكون تحت السرير. لكم أن تتخيلون الخنقة، واللي يصدم أكثر أنه مستمر بتعذيبها بنفس الطرق. وخلال هالفترة أنجبت جانيس طفلتها الثانية على السرير اللي موجودة تحت أساسا كولين محبوسة. خلال هالسنوات كانت عائلة كولين ما زالوا يفكرون فيها، لكنهم من الإحباط ظنوا أنها إما انقتلت أو انضمت لطائفة دينية معينة. ما كانوا متوقعين أبدا شو قاعد يصير معاها بالحقيقة. مرت الحين 3 سنوات وازداد خضوع كولين وتقبلها للواقع، لدرجة أن كاميرون صار يسمح لها أنها تطلع من التابوت، وعلمها أن إذا قلت كلمة انتباه تركض وتوقف بالمكان اللي عذبها فيه وتقول له حاضر سيدي. وفي هالفترة خلاها تشتغل بالحديقة الخارجية، وصاروا الجيران يعرفونها ويظنون انها جزء من العائلة. وصل فيه تعجرف الغرور انه متأكد ان هالبنت اللي هي كولين ما راح تقول شيء، وانه خلاص قدر يسيطر عليها عدل، وانها ابدا ما راح تعترف لأي احد لان الشركة راح تحميه وتتخلص منها. تستوعبين المرض النفسي؟ زبالة بمعنى الكلمة. المهم بمرة من المرات سمح لها انها تمشي بروحها حول الحي وهو متأكد إنها ما راح تهرب، وبالفعل راحت افترت ورجعت له برجولها. وهني تأكد كاميرون إنه غسل عقلها كلياً، خلاص لو ياخذها يوديها بيت أهلها راح تجي له مثل الكلبة عنده. طبعاً هي مسكينة محشومة، بس أنا قاعد أقصد إنه هو شنو يشوفها بالنظرة. المهم في أحد الأيام قرر كاميرون إنه يقدم هدية لكولين، واللي هو إنه يخليها تسوي مكالمة مع أهلها، إنها تدق على أهلها وتكلمهم. اسمعوا معي الأحداث اللي راح تصير الحين، شيء عجيب ما راح تسمعونه من قبل. كولين المسكينة استانست بشكل ما تتخيلونه، وقعدت تشكره شوي وتبوس رجوله. المهم في هذا اليوم دقت كولين على أختها وعرفتها بنفسها. أخت كولين كانت منصدمة ومنهارة، فقعدت تسألها عن أحوالها. شلونك؟ وين رحتي؟ وين اختفيتي؟ شو اللي صار؟ وينك كل هالسنوات؟ ردت عليها كولين وقالت لها أنا بخير وكل شيء بخير، وما قالت لها عن ولا شيء. هني تأكدت العائلة ان كولين انضمت لطائفة وما تبي تقول، وقالوا لها اوكي انت يمكن اتخذتي قرار، احنا ما ندري هالقرار هذا صح او غلط، لكن تواصلي معنا بين فترة وفترة، احنا اهلك كنا نحاتيك، والطريقة اللي سويتيها غلط انك تختفين كل هالسنوات والحين تتصلين فينا، كنت تقدرين تتواصلين معنا بالتلفون اذا انت قررتي الابتعاد. طبعا هم قاعد يعاتبونها، بس هو بالواقع ما تقدر ابدا تقول شيء. كاميرون كان حيل مستانس من كولين بالانجاز اللي هو سواه، صنع منها عبده يحركها ويلعب فيها متى ما بغى. قبل كنت احبسها عشان ما تنحاش، الحين اطلعها واخليها تفتر بالحي واخليها تكلم اهلها وهي تحت رجولي من الزي.
وجهك يا فتخيلوا بعد هذا الشيء قرر انه يعطيها هدية ثانية. الهدية الاولى كانت الاتصال، الهدية الثانية كبيرة واكبر من هذا الشيء، قرر انه يخليها تزور اهلها. تخيلوا انتم متخيلين لاي درجة صار واثق بانه متحكم فيها؟ وللاسف كانت الثقة بمحلها. كولين زارت عائلتها مع كاميرون وعرفت اهلها على خطيبها مايك وانهم راح يتزوجون قريب. وتخيلوا مايك من كثر ما هو طيب راح يترك كولين تنام عند اهلها يوم واحد، بعدين راح يرجع ياخذها. وهو للاسف ما يقدر يقعد معاهم هاليوم لانه مشغول. عائله كولين كانوا في صدمه. اولا كولين كانت حيل هزيله ضعيفه واضح عليها التعب. ثانيا وين كانت كل هالسنين؟ كولين كانت تدري ان الشركه قاعد تراقبها وما كانت ترد على اسئلتهم ابدا، فقط تظاهرت بانها بخير كل شيء ممتاز. لكن الواقع مالها ما يثبت هذا الشيء. عائله كولين قرروا انهم ما يضغطون عليها بالاسئله عشان ما تنقطع عن زيارتهم، وبالفعل تركها كاميرون وجاء اليوم اللي بعده وخذاها. والصوره الحين عرضت لكم اياها، الاهل التقطوها لهم كحبيبين سعداء مع بعض. الصوره حيل تقهر لما تكونون انتم عارفين تفاصيل اللي صار مع هالبنت وتشوفون الصوره هذه، شيء محزن وتعلق بالذاكره. وبالنهايه كولين ما قالت لاهلها عن ولا شيء، قعدت معاهم يوم كامل ولا قدرت تتكلم. مستوعبين الموضوع ايش كثر يقهر؟ كانت عند اهلها وكانت تقدر تروح تبلغ الشرطه، كانت تقدر تسوي اشياء واجد، بس ما سوت ولا شيء من هذا. بالضبط تقبلت حياتها كعبدة وما تقدر تقول ولا شيء إلا بأمر من رئيسها، هو اللي أمرها قولي قولي، لا تقولين لا تقولين. بالفعل هذا اللي سوته. فأكثر شيء كانت خايفة منه كولين هو العقد اللي وقعته، بأنها ما تبي تضر أهلها أو أصدقائها، بأنه يتم قتلهم. من بعد هذه الزيارة تقريبا كاميرون حس أنه كان لطيف معها زيادة عن اللزوم، فمن بعد ما صار يسمح لها بالخروج بعض الوقت رجع يحبسها 22 إلى 23 ساعة داخل الصندوق، وزاد تعذيبه أكثر من قبل. استمر هالحال لمدة 3 سنوات إلى عام 1983. بعدها سمح لها أنها تخرج مرة ثانية. ابن الكلب تولجها، دمر حياتها. فبعد ما سمح لها انها تخرج مرة ثانية علشان تعتني باطفالها، لا تنسونها عبدة عنده. فلما خرجت كولين انصدمت ان البنات كبروا، بنات الرضيعات كبروا. وهني قعدت تفكر انا كم صار لي سنة محبوسة، كم سنة مرت، ما صارت واعية للوقت اللي حولها. والسؤال الحين في طفلتين بهالمكان، واحدة منهم تقريبا بعمر 6 سنوات، هل كانوا الاطفال على دراية بالشيء اللي كان يصير حولهم؟ نتكلم عن شاحنة ضيقة ويصير فيها هالاشياء، شنو كان شعورهم؟ اكيد على الاقل سمعوا شيء او شافوا شيء راح يظل عالق في ذاكرتهم للابد. بعد السنة السابعة أمر كاميرون كولين بأنها تشتغل كمنظفة في أحد الفنادق. مو صار هو خلاص استعبدها، أنت تشتغلين وتجيبي لي الفلوس وأنت عبدتي بعد، يبي يستفيد منها خلاص. يعني تعذيب، بديت أمل من التعذيب. يعني الحين خلاص أبي أجيب منك فلوس، يلا يا حمارة روحي اشتغلي وجيبي لي فلوس، ما تقعدين عندي بالمجان على أساس إن هي والله عايشة حياة وردية بمبي عنده بهالشاحنة. يا أخي اعتقها لوجه الله، طلعها قول لها روحي عيشي حياتك. يا أخي الله يلعنك، هذا اللي أقدر أقوله. طبعا أنتم تعرفون شو اللي صار بعدين. كولين راحت لأحد الفنادق واشتغلت كمنظفة، بس الحين كولين صارت بين الناس، يعني شوي أفضل من سالفة الشاحنة والتعذيب. الناس بدوا يسألونها ليش شكلك شي تعبان، ليش نحس إنك كأنك ذبلانة، لكن كولين كالعادة ما فتحت حلجها بولا كلمة، وصارت متقبلة بأنها عبدة مجبرة أنها تتحمل الواقع، ولا بتقتلها الشركة، تقتل أهلها، تقتل أصدقائها. أنا أشوف أن هذه أبدا مو عيشة، وأنا لو بلغت اللي يصير، لأنه مو منطقي أن هالشيء اللي هو قاعد يقوله هذا كله مو منطقي، أن شركة ومنظمة وأن راح يذبحون أهلك ويذبحون أصدقائك كله مو منطقي. فأنا أبلغ ولو يذبحوني بالعنة، لأن العيشة اللي عايشتها عشت وحدة ميتة. لا حتى الميتة يمكن مرتاحة، هي مسكينة حتى مو مرتاحة. فالعيشة هذه أبدا مو عيشة إنسان، وهي متقبلة هذا الشيء لأنها تظن راح يتم قتلها وقتل أهلها وقتل أصدقائها، فخلاص هي متقبلة هذا الشيء. المهم مع الأيام كان الشيطان اللي بداخل كاميرون يكبر أكثر، وصار يبي يستعبد المزيد من النساء. خلاص مليت، كم صار لي سنة بس على هذه كولين، أبي أغير. فبدأ يبني زنزانة تعذيب في الحديقة الخلفية، وخلى كولين تساعده، وقال لها عن خطته وإنها راح تكون هي اللي تدرب النساء وتعلمهم شلون يكونون مطيعات ويخضعون له مثلها بالضبط. في هالفترة بدأ كاميرون يتقرب من كولين ويعاملها بأسلوب أقل وحشية، لأن كولين الحين حاليا قاعد ترتفع مستوى، خلاص أنت من عبدة صرتي مدربة، فشوي نحترمك ونغير الأسلوب. فصار يسمح لها انها تتقرب من الاطفال وتلعب معاهم، وقال لها انه راح اخليك انت زوجتي الثانيه. يلا رفعناك مستوى بعد. لا قصه مستفزه بشتى الطرق، يعني انا قد ما اقدر احاول اني اتمالك اعصابي، لكن من الذين
جانيس بهالفترة بدأت تتغار من كولين حيل وصارت مو حابة وجودها بالمكان. تو يصحى الضمير عندها سبحان الله، وتزامن هالشيء مع التزامها بالحضور في الكنيسة وسماع المحاضرات الدينية. هني بدأت جانيس تسترجع كل شيء صار مع كولين خلال هالسبع سنوات، وحست بالذنب اتجاهها. صحيح ان جانيس ضحية تعتبر، لكن هم بعد تعتبر مشاركة في الجريمة، وكان بإمكانها انها تنقذ كولين من اليوم الأول، بس هي ما سوت هالشيء وقررت انها تصير بنت كلب ولا تساعد. كلمة بنت كلب بهذا المقطع تكررت واجد، فهذا ان يدل على ان انا اساسا كنت ابي اقول بنت شيء ثاني، بس اقصى ما اقدر اقوله هو كلب، هذا اللي اقدر اقوله. المهم بدأت جانيس تفكر اكثر واكثر الى ان قررت انها راح تتكلم مع كولين وراح تساعدها في الهروب. ان ما خاب ظني، انا طبعا هذا مكتوب بالقصة، بس ان ما خاب ظني ان السبب اللي خلاها انها تكلم كولين عشان تهربها لان كاميرون بيتزوجها، فصار في غيرة بينهم وقررت تسوي هالشيء، لان كولين مسكينة صار لها 7 سنوات محكورة عندهم وتتعذب وتتمسخر ولا سوت شيء ولا اتخذت موقف. بس لما قرر كاميرون انه يتزوجها فجأة صح الضمير عندها، وقررت اني اخليها تهرب. ويا بنت الذين صار لها 7 سنين ما قررتي ان تحسين بالذنب وتساعدين انها تهرب الا الحين؟ مو منطقي. على اي حال، في تاريخ 9 اغسطس من سنة 1984 راحت جانيس لكولين وهي بدوامها بالفندق، وقالت لها في شيء مهم لازم تعرفينه، الشركة ما راح تقتلك اذا حاولتي تهربين، لان في الواقع ما في شيء اسمه شركة. طبعا هذا كلنا اللي كنا احنا متوقعينه، بس كولين مع التعذيب مع اللي قاعد يصير لخبطة لا تلومونها، فصدقت على عماها، فقالت لها الحقيقة ما في شيء اسمه شركة، ومو منطقي ان يكون في قضاة وشرطة ماسكين هالشركة هذه، فاذا انت بلغتي راح يتم قتلك وقتل اهلك وقتل اصدقاء، مو منطقي. بس هم نقول لا تلومونها، اللي شافته ابدا مو هين انك تنحبس بتابوت ومحطوط كذلك على راسك قطعة خشب لسنوات طويلة بدون لا تشوف شيء، خلاص تضيع. فكملت كلامها وقالت العقد اللي انت وقعتيه عقد مزيف واللي كتبه كاميرون بنفسه علشان ما تحاولين تهربين، بس الحقيقة ان كل هذا كذبة. كولين انهارت من الصدمة وبدت تبكي بشكل هستيري. كل هالسنوات كانت مؤمنة بشيء والحين اكتشفت انه كله كذبة. كان عندها فرص واجد انها تهرب بس ما سوت هالشيء علشان الشركة. والله هذه الشركة اللي صدق نتمنى ما يقعد شنو مرت فيه هذه المسكينة. كان عندها فرص واجد انها تهرب بس ما سوت هالشيء علشان الشركة وعلشانها مؤمنة بانها عبدة. في النهاية طلع هذا كله مجرد خدعة. كولين تمالكت نفسها وبسرعة توجهت لمحطة باصات واتصلت على ابوها وقالت له انا راجعة البيت. والشيء الغريب اللي سوته هي انها دقت بعدها على كاميرون وقالت له انا هربت وما راح ارجع لك نهائيا. هني بدا كاميرون يبكي كأنه طفل ويترجاها ترجع. واللي سوته كولين هي انها سكرت الخط بوجهها وركبت الباص ورجعت لأهلها. بعد عودة كولين لبيت أهلها كانوا حيل مستانسين بالرغم من قلقهم عليها وسؤالهم عن أحوالها. رغم هذا كولين ما زالت مصدومة من الشيء اللي صار لها وما قالت لهم أي شيء. وفي صباح اليوم الثاني تلقت كولين مكالمة من جانيس تطلب منها أنها ما تبلغ الشرطة عن أي شيء وأنهم راح يتعاونون هم الثنتين لإصلاح كاميرون وأن يحاولون يخلونه إنسان زين. أنا أشوف الشيء الوحيد اللي ممكن يخلي كاميرون زين هو القتل، أنه يتم قتله وإعدامه، وما يتم قتله وإعدامه بالطريقة اللي احنا نعرفها، لا يتم قتله وإعدامه بالطريقة اللي كان يعذب فيها كولين. لأن أنا لما أسمع قصص من هالنوع ما أتمنى أن يتم إعدامهم، لأن بعد ما يتم إعدامهم خلاص هم ماتوا خلاص عادي بس ما صار شيء جديد، أو يتم سجنهم مؤبد هم بعد ما صار شيء جديد. هذا شلون الطريقة اللي كان يعذب هالبنت المسكينة؟ يحطوا له نفس الصندوق على راسه بعدين يحطونه بتابوت ويخلونه مدة 22 إلى 23 ساعة بعدها يطلعونه يعطونه بقايا الأكل ويخلونه نفس على هالحال لين يموت. ومرات ممكن لو ما يعطونه أكل أفضل بعد، يعني عشان يموت وموته يستاهله ويعتبر إعدام بعد خلاص. المهم المفاجأة ان كولين وافقت انها تتعاون مع جانيس بانهم يصلحون كاميرون، وهي اوريدي اساسا ما قالت حق اهلها عن كل اللي صار عشان ما يبلغون الشرطه. المهم مرت 3 اشهر والشرطه ما تعرف شيء ولا احد يعرف شيء وكولين كانت ساكته. وفي هالفتره كانت جانيس ملتزمه بالمحاضرات الدينيه بالكنيسه وقررت انها تقول للقس عن كل شيء صار لكولين. القس كان رايح الكنيسه يظن انه راح يقضي يوم عادي الى ان سمع هالقصه البشعه من جانيس. فورا قال لها لازم تبلغين الشرطه وقال لها انه راح يجي معاها ويساعدها انها تقدم البلاغ. واخيرا توجهت جانيس، يعني شوفوا حتى مو كولين اللي راحت بلغت، جانيس. ترى انا جزء من القصه قاثتني كولين بس انا هم بعد اعذرها من البلاوي والصدمات اللي شافتها. انا اتوقع لو يدونها الطب النفسي راح يكشفون على عقلها، راح يشوفون انها انسانه مو طبيعيه على الشيء اللي هي مرت فيه، لان اللي مرت فيه ابدا مو سهل.
فإن تروح جانيس هي اللي تقدم بلاغ مصيبة. بس المصيبة الأكبر هو إن تخيلوا إن الشرطة ما صدقوا الكلام اللي قالته. لا صدق الشرطة ترى ما صدقوا، قالوا أنت قاعد ألفين بنت محتجزة في صندوق تحت السرير وتتعذب 7 سنوات. هذا الشيء لو صار لشخص مدة يوم راح تجي صدمة نفسية، فما بالكم 7 سنوات. فتوجهت الشرطة للشاحنة وهني انصدموا يوم شافوا أدوات التعذيب والأدلة على صحة كلام جانيس، الصندوق، التابوت، الأسلحة. كذلك شافوا العقد اللي زوره كاميرون، وشافوا صور بشعة كان مصورها أثناء تأديب كولين. وهم بعد فتشوا البيت القديم والقبو اللي قعدت فيه أول سنواتها، وهني تم استدعاء كولين علشان تشهد بالمحكمة عن كل شيء. وكان الشيء اللي يبون يتأكدون منه إنها كانت مجبرة وغير راضية، لأنها لو كانت راضية فهذه راح تغير القضية كاملة ويصير هو بريء. لأن تصرفات كولين بالمحكمة كانت غريبة، كانت كولين هادية وبس تقول اللي صار. يوصفون أسلوبها بأنه مو أسلوب شخص بينتقم، شخص مقهور. ولأدها أنها كانت تذكر بعض الأوقات السعيدة اللي مرت فيها خلال تجربتها المؤلمة. واقترح البعض أن كولين كانت تعاني من متلازمة ستوكهولم، واللي هي ظاهرة نفسية تصير لما الضحية تتعاطف مع المجرم أو معذبها أو الخاطف. تقول كولين أن أكثر شيء كان مؤثر عليها مو العذاب الجسدي، بل إقناعها بخدعة الشركة وبأنها كانت عبدة طول هالسنوات. خلال المحاكمة فجرت جانيس معلومة خطيرة وقالت للقاضي أن كولين مو هي الضحية الأولى. شلون؟ اعترفت جانيس ان كاميرون خطف بنت عشرينية كان اسمها ماري إليزابيث بسنة 1976، يعني قبل ما يخطف كولين بسنة. جانيس تقول انه خطف ماري واعتدى عليها وعذبها وبعدها قتلها رميا بالرصاص، وقالت انهم دفنوها بمنطقه صحراويه. الشرطه حاولت انها تبحث عن الجثه بس ما لقت شيء، لكن جانيس تاكد انها حضرت الجريمه بنفسها وحتى الدفان وحتى انها تتذكر التاريخ. انزين بخصوص جانيس شنو وضعها بقضيه كولين؟ المحكمه اعطتها الحصانه الكامله مقابل بس انها تشهد ضد كاميرون، واعتبروها هي بعد ضحيه وانها تعرضت لغسيل مخ وتقريبا تعذبت مثل كولين. مع ان بعض الناس يشوفون لازم تتعاقب لانها تعتبر مشاركه في الجريمه، وانا من وجهه نظري اشوف انها لازم تتعاقب. ليش؟ لان لو نرجع بدايه القصه، لو كولين ما شافت هذه المرة معاها طفلتها مستحيل راح تركب السيارة، فكولين أمنت فيها وهذا زوجها، فهذه عائلة كاملة. فوجودها بالسيارة بهذاك اليوم خلى كولين تأمن على كاميرون وما تخاف منه، فهي أكيد مشاركة بالجريمة، وهي سبب رئيسي بعد أشوف. لأن لولا وجودها بالسيارة كولين ما راح تركب. بس اللي صار بالمحكمة القاضي طلعها براءة، ما تعاقبت أي عقوبة. أما بالنسبة لكاميرون حاول الدفاع يقولون أن كولين كانت موجودة عنده برغبة منها، لأنها أساسا ما حاولت أنها تهرب، ولما حصلت على الفرصة أنها تهرب ما هربت، إذن هي موجودة عنده برضاها. بس هيئة المحلفين اعتبرت هذا الكلام بالكلام الفاضي، لأنه أثناء المحاكمة كان الصندوق موجود قدامهم، الكل يقدر يتخيل شنو صار بهالصندوق والظروف الصعبة اللي مرت فيها كولين، فمستحيل تكون برغبة منها. المهم حكم القاضي على كاميرون بالسجن لمدة 104 سنوات، وبعد الحكم عليه قال هالجملة: أولا أريد أن أشكر القاضي، عندي مكتبة وصالة رياضية ووقت للاستمتاع أفضل من أني أعيش مع هاتين المرأتين اللي هم كولين وجانيس. تم سجن كاميرون وفي عام 2021 وبسبب الجائحة تم تأهيل الكثير من المساجين لإطلاق سراحهم، وللأسف كاميرون كان من ضمنهم. وهني على طول تدخلت كولين وجابت محامي ومنعته من الخروج، لكن إلى الآن عنده الفرصة لإطلاق السراح في سنة 2022 هالسنة. ويقول لكم إنه راح يتم اختباره، إذا تبين إنه تخلص من صفاته السادية راح يتم إطلاق سراحه، وإذا فشل بالاختبار راح يظل بالسجن. أما جانيس فغيرت اسمها وهويتها وسافرت من الولاية وما حد يعرف أخبارها. هالقصة كانت ملهمة للمخرجين، فتم عمل فيلم باسم The Girl in the Box، الفتاة داخل الصندوق. وأغلب الناس وصلوا الفيلم بأنه فيلم مو واقعي، لأنه ما قاعد يوصف معاناة كولين بشكل صحيح، وطلعوا كاميرون بصورة أكثر لطافة. أنا شفت الفيلم وأبدا ما أحس واقعي مع القصة الواقعية. أما كولين عزيزي المشاهد، وهذا أفضل جزء بالقصة، فهي حاليا بعمر الستينات. تخطت كولين الأزمة اللي مرت فيها وطلعت في برامج واجد تقول قصتها. تقول كولين إن اللي كان مصبرها كل الوقت هو إيمانها بالله، وكانت تتخيل وهي داخل التابوت إنها قاعد تعيش مع عائلتها وإنها قاعد تقضي معاهم الإجازات وأعياد الميلاد. فبعدها كملت كولين دراستها وتزوجت وصارت أم لطفلين، وانضمت لمنظمة تساعد النساء اللي مروا بتجربة مشابهة لتجربتها. ولو أدري إن ما في أحد مر بتجربتها، لكن هالمنظمة كانت تساعد النساء اللي تعرضون للعنف، وكذلك أكيد ما زالت هالتجربة محفورة في ذاكرتها وإلى الآن تبكي إذا تذكرت التفاصيل. I just cried out to God for his help and just said, please. I just felt so broken.
وأخيرا انتهت قصة كولين المؤلمة، والحمد لله أنها انتهت بنهاية سعيدة، أنها ما انقتلت وأن المجرم تحاسب. اعتبرت قضيتها من أبشع القضايا في تاريخ أمريكا. فأتمنى تشاركوني آرائكم، وأتمنى أسمع رأيكم بجانيس، رغم أنه ما تكلمنا عنها واجد لكنها أشوف هي الأساس بالقصة، بغض النظر أن هذاك حمار ومجرم، خلاص عارفين أن هذاك حمار ومجرم وهذه ضحية ومسكينة. جانيس بينهم شنو وضعها؟ هل تحسون أنها ضحية أم مجرمة؟ فبس لهني وصل نهاية مقطع اليوم. إذا عجبكم مقطع اليوم لا تنسون تسوون لايك وتنشروا المقطع بكل مكان إذا حابين تدعموني، ويعطيكم ألف عافية واللي جاي أحسن.